السلام عليكم مشاهدينا الكرام، بالتوفيق من الله سبحانه وتعالى. اليوم غادي نقربوكم من هاد الشقة للكراء كاينه في إقامة أليونس دارنا، قرب محطة ترامواي النسيم، قرب أناسي بمدينة الدار البيضاء. الشقة فصالتها زوينة، في موقع زوين. كما كتشوفوا الشقة معودة كلها في الإصلاح. الكوزينة كلها بلاكارات الفوق والتحت، والثمن الكرا راه ثمن مناسب. شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا من جميع المعلومات. كما شفتوا الغرف كبار، الكابس. المهم الفصاله ديال الشقة زوينة اعزكم الله. douche او toilette، ال couloir، دخلت الباب. بالنسبة للدروج نقيين. بالنسبة لل ménage راه جوج المرات في السيمانة. ال syndic داير خدمته. الدروج مجلجين تما. المهم داكشي زوين ما شاء الله. ومهم بالنسبة للمدارس راه حداكم المدارس، مدرسه ابتدائي، المسجد، محله تجارية، السوق، الشارع محمد زفزاف راه تما خط ترامواي، طاكسيات، الطوبيس. المهم موقع كل شيء قريب ليه، ما عندنا ما نقولوا في هذاك الشيء، كل شيء قريب ليكم. الثمن الكرا ثمن مناسب، 1900 درهم الشهر، شهر كرا، شهرين تسبيق. بالنسبة للشقه راه جات في الطابق السفلي. بالنسبة للناس اللي مهتمين بغاو يكريو يتواصلوا معنا. المهم اللي بغى يتواصل معايا من الاحسن تواصلوا معايا في واتساب.